عارف انت لما تبقى شغال على بروجكت والدنيا شغاله عندك زي الفل، فبتبدا ان انت تطلع اي بي كي تبعته للكلاينت عشان يجرب البروجكت بتاعك، فتكتشف ان انت الدنيا شغاله عندك زي الفل والدنيا عند الكلاينت او عند اليوزر ده مش شغاله كويس، او في بوجز بتظهر لليوزر ده بالذات وما بتظهرش عندك انت في الابلكيشن. فالطريقه البلدي اللي كان كله بيستخدمها ان انت بتبدا تقول للكلاينت طب وريني انت بتعمل ايه، وريني الايرور ظهر فين بالظبط، فيبدا ان هو يعمل لك سكرين ريكورد ويبدا ان هو يبعت لك. فدي مش طريقه بروفيشنال. انت كراجل المفروض او كديفلوبر المفروض تبقى عامل حساب الايرورز بتاعتك او عامل حساب اي حاجه ممكن تظهر فيما بعد. تمام. فظهرت عندنا تولز اسمها الايرور تراكنج سوفت ويرز، تبدا ان هي بتهندل موضوع الايرور ده من اول هو ظهر امتى، لنوع اليوزر اللي ظهر له، للموبايل بتاعه، للمكان بتاع الايرور ده في الكود بتاعك نفسه جوه الفلاتر بروجكت بتاعك. السلام عليكم. في فيديو النهارده هنتكلم عن سنتري، هي ايرور تراكنج سوفت وير. طبعا مش دي التول الوحيده الموجوده عشان تهندل موضوع الايرور تراكنج. طبعا عندنا الفاير بيز كراشليتكس، والاثنين فري نوعا ما. طبعا ده ليه ليميت وده ليه ليميت، بس الفري بلان بتاعت سنتري كويسه جدا، تقدر ان هي تهندل معاك اي نوع من انواع البروجكتس اللي انت عاملها، الا لو انت عامل بروجكت مليان ايرورز. طبعا الكلام ده مش الطبيعي عندنا. انت الطبيعي بيظهر لك ممكن بج او اتنين او تلاته بالكتير في البرودكشن، ده لو انت عامل الشغل بتاعك صح. ففيديو النهارده هنتكلم عن الانتجريشن بتاع سنتري، فيديو صغير جدا مش هيكمل معانا 5 6 دقايق بالكتير. فخلينا نبدا ونعمل الانتجريشن في فلاتر. طيب ده الويب سايت بتاع سنتري، هو sentry.io. كل اللي احنا محتاجينه ان احنا نبدا نعمل تراي سنتري فور فري. اول ما تخش هيبدا ان هو يطلب منك ان انت تعمل ساين ان او ساين اب في الويب سايت بتاعهم. نبدا ان احنا نعمل ساين اب بجوجل عادي جدا، تبدا ان انت تختار الاكونت وتعمل كونتينيو. اول ما انت عملت كونتينيو بيقول لك ان انت نيو ايدنتيتي، انت شخص جديد، انت اول مره تتعامل معانا، فنبدا نعمل على نيو اكونت. عايز منك شويه ديتيلز، تبدا ان انت تدخل اي حاجه مش فارقه معانا، وتختار مكان الداتابيز بتاعتك، تبدا ان انت تعمل اجري، وبعد كده تعمل كونتينيو عشان تعمل سيت اب للسنتري اكونت بتاعنا. تمام. طيب اول ما خلص سنتري عايزك تبدا ان انت تبدا معاه في الاونبوردنج ومش عارف ايه. احنا مش محتاجين الكلام ده. ممكن ان احنا نعمل سكيب للاونبوردنج. اول ما عملت سكيب هيبدا ان هو يقول لك والله انت محتاج بروجكت على الاقل عشان تبدا ان انت تستخدم سنتري. تمام. فنبدا ان احنا نختار كرييت بروجكت، واول ما تختار كرييت بروجكت هيبدا يجيب لك كل الانواع اللي سنتري بتدعمها. طبعا احنا النهارده بنتكلم على فلاتر. بعد ما تختار نوع الابلكيشن بتاعك، في حاجه اسمها الاليرت فريكوينسي، عايزه يبعت لك نوتيفيكيشن او اليرت امتى على الايميل بتاعك. طبعا فطبعا الافضل ان انت تختار اللي هو الهاي برايورتي ايشوز، ان هو لو في مشاكل فعلا حاجه كبيره بتاثر على الاكسبيرينس بتاعت اليوزر جوه الابلكيشن بتاعك، يبدا ان هو يبعت لك نوتيفيكيشن او ميل على الايميل بتاعك يقول لك والله في مشكله كبيره حصلت في الابلكيشن بتاعك. طبعا هنا لو عندك كيس طبعا ان انت عايز لو عايزه يتكرر، يعني لو المشكله دي اتكررت 10 مرات مثلا في الوقت المعين، كده انا عرفت ان في مشكله. طبعا على حسب البيزنس بتاعك ماشي ازاي. تمام. طيب بعد كده تبدا ان انت تختار طبعا لو عايزه يعمل لك لو عايز تعمل لينك لسلاك او ديسكورد مثلا او اي حاجه ان هو يبعت لك عليها ما فيش فيها اي مشكله. طبعا البروجكت سلاج اسم الابلكيشن نفسه عايز تسميه ايه، التيم بتاعك اللي احنا لسه عاملينه، تعمل كرييت للبروجكت. وده كل اللي انت محتاجه عشان تستخدم سنتري في فلاتر بروجكت بتاعنا. تمام. طيب هو هنا عنده حاجات ان هي اوتوماتيك بتلينك سنتري بالبروجكت بتاعنا، احنا مش محتاجين الكلام ده. هو كده كده المانيوال كونفيجريشن بتاعه بسيط جدا جدا جدا. تمام. طيب عشان نبدا ان احنا نعمل انتجريت محتاجين ان احنا نجيب الباكج بتاعه سنتري، وهي فلاتر فيفوريت، والباكج كويسه جدا ما فيش فيها اي مشاكل. طبعا لو جينا للبروجكت بتاعنا نيجي في البابل بيج دوت يامل، هنبدا ان احنا نضيف الباكج بتاعتنا ونعمل سيف عشان يعمل باب جيت. طيب بعد ما ضفنا الباكج خلينا نشوف الدوكيومنتيشن بتاعت الباكج نفسها عشان نشوف ازاي نبدا نشغل سنتري في الابلكيشن بتاعنا. تمام. طيب لو نزلت هنا في فلاتر 3.3، طبعا احنا 3.4 دلوقتي او حاجه زي كده، فهنبدا ان احنا ناخد الكود ده بالظبط من اول هنا. عايز تاخد المين كلها ما فيش فيها اي مشكله، ابدا ان انت خد خد الكود ده كوبي
ونبدا ان احنا نعمل له بيست في بدل الران اب، احنا نشيل الران اب ونبدا ان احنا نحط الانتجريشن بتاعنا. تمام. طبعا كل اللي احنا محتاجين نعمل امبورت للدارت اسync عشان نبدا ان احنا نعمل ران زو دوت جاردد، وهنبدا ان احنا نعمل امبورت للباكج بتاعت سنتري فلاتر بتاعتنا. كده مفيش فيه اي ايرورز. طيب احنا محتاجين ايه عشان ننتجريت ده بالظبط؟ محتاجين حاجه اسمها الدي اس ان. طيب الدي اس ان ده هو حاطط لك اكزامبل هنا عشان تبدا ان انت تعمل له انتجريشن. طيب الدي اس ان ده موجود فين؟ لو جيت بصيت على سنتري هتلاقي ان هو مدي لك الدي اس ان بتاعك هنا، هتلاقي ان هو برده كاتب لك نوت ان ده الدي اس ان بتاعك. هنبدا ان احنا ناخده كوبي ونحطه في اللينك بتاعنا هنا. طيب احنا كده بسم الله الرحمن الرحيم احنا خلصنا كل الانتجريشن اللي احنا محتاجينه عشان تبدا ان انت تعمل تريس او تعمل لوجنج للايرورز عندك في الداشبورد بتاعت سنتري. تمام. طيب احنا عايزين نجرب، خلاص احنا كده عملنا الانتجريشن، عايزين نشوف سنتري بيشتغل ازاي في الابلكيشن بتاعك. تمام. لو جينا في الماي اب بتاعنا عادي جدا، تمام، ممكن اخلي الماي اب ده عباره عن stateful widget وابدا ان انا اعمل init state عاديه جدا، وممكن جوه الinit state دي اعمل throw ل exception. طبعا الاكسبشن هنخليه اي حاجه failed to initialize app مثلا. فلو جينا قفلنا البروجكت، طبعا انت تقفل لو انت عامل له رن، تقفل وترن من الاول عشان يبدا ان هو يسمع في الداشبورد بتاعتك. تمام. طيب هنستنى الابلكيشن يرن وبعد كده نكمل تاني. طيب انا دلوقتي عملت رن للبروجكت بتاعي والاكسبشن ضرب عندي في الديباج كونسول. طبعا الكلام ده في موضوع الديفلوبمنت بس، احنا مش عايزين نستخدم الكلام ده في الديفلوبمنت وهنعرف ليه كمان شويه. تمام. لو جينا على الداشبورد بتاعتنا، لو جينا في الايشوز هنا، المفروض ان انت هتلاقي الاكسبشن. طبعا هو ضرب مرتين عشان احنا جربنا مرتين. ولو دخلت على الجيميل بتاعك دلوقتي هتلاقي ان هو بعت لك، هتلاقي سنتري بعت لك ايميل يقول لك والله في مشكله حصلت عندك في البروجكت بتاعك. طبعا هنا جاب لك الايرور بالظبط. لو جينا على الفيد، طبعا انت عشان تجيب الايرورز بتاعتك هتيجي على الشمال في الايشوز وهتلاقي تختار حاجه اسمها الفيد عشان تبدا ان انت تشوف المشكله حصلت فين بالظبط. طيب ايه اهم نقطه بالنسبه لنا؟ طبعا هو هنا بيقول لك ان ده اكسبشن، طبعا عشان احنا رامين اكسبشن. تمام. طيب لو في مشكله تانية زي نال تشيك اوبريتور هيبدا ان هو يجيب لك نوع الايرور بالظبط، هيجيب لك نوع الايرور اللي اترمى معاك بالظبط. طيب ايه المهم تاني بالنسبه لي؟ المكان بتاع الايرور اللي اترمى فين. طيب هنا بيقول لي في المين دوت دارت، فانا كده عرفت الفايل اللي حصل فيه المشكله. تمام. طيب فين بالظبط؟ برضو هنا بيقول لك في الماي اب ستيت الانت ستيت. تمام. طيب لو جيت بصيت هنا الماي اب ستيت بتاعي جوه الفايل اللي هو المين دوت دارت، فانا دلوقتي جبت الفايل، جبت المكان اللي حصل فيه اللي هو الانت ستيت بتاع الماي اب ستيت. فانا دلوقتي عرفت نوع المشكله، عرفت هي حصلت فين بالظبط. طبعا لو جيت دخلت جوه الاكسبشن نفسه هتلاقي ان هو جايب لك تفاصيل تانية عن الموبايل اللي اترمى عليه الاكسبشن او ما الى ذلك. طبعا دي حاجه حلوه جدا ان انت تبدا تهندل الايرورز بتاعتك من غير ما تبان لليوزر او تبان للكلاينت بتاعك ان انت مش فاهم ايه اللي حصل. تمام. فانت دلوقتي فاهم الايرور وفاهم ازاي تهندل الموضوع ده. طيب دلوقتي احنا عملنا الانتجريشن وكل كلام زي الفل. حاجه بسيطه جدا او حاجه اخيره هنبدا ان احنا نضيفها. طبعا الكلام ده هيبقى شغال معاك في الديفلوبمنت او في البرودكشن، فمش منطقي طبعا انت في الديفلوبمنت كده كده هيظهر معاك مشاكل. تمام. فعشان ما تخلصش الكوتا او الليميت الفري او الفري بلان بتاعتك بتاعت سنتري، طبعا مش هنستخدم الكلام ده في الديفلوبمنت، هنخليها شغاله في البرودكشن بس. فطبعا هنضيف تشيكايه بسيطه جدا جدا لو كي ريليز مود، طبعا عشان نخلي الكود ده يشتغل في ريليز مود بس. طبعا انت هنا عشان عملنا الران اب جوه الشيكايه فهنعمل ايلس برضو عشان لو هو ديفلوبمنت مجرد ان انا هعمل ران اب عادي جدا من غير سنتري ومن غير اي حاجه. بس كده ده فيديو النهارده والسلام عليكم.